ما كرهناش نطلقوا الحميمات، ولكن الخوت خاطبين بالشتا وتنطلقهم تعجبهم السما ما تيبغيوش يهبطوا. ايوا وخفت شدنا شي شتا ونبقاو حاصلين هنا بحال واحد السيمانة. طلقتهم ما بغاوش يهبطوا كاع من الشتا. غنولعكم لداخل في السجن. تحياتي ليكم الخوت، انا راكم عارفيني كيما ديما النظافة، الا ما غنضفش الحمام وما نديكوريش السجنه باش نطلع نحس بواحد القيمة دولاعه بلا ما ندير الحمام. ماشي الحمام في السجنه هو الولاعه، حتى ال nettoyage حتى نلقى الخوت. هي باش نوصيكم باش تعرفوا هاد الحمام الخوت 4 ايام ترخيه هكايا في الارض، تنجمع هادشي هذا وترخيه، فهمتوني الخوت. و4 ايام تيجيو لهنايا تيمشيو تيطلعوا لهيه، فهمتوني الخوت، تيطلعوا لهنا تيبقاو يلعبوا هنا، تيطلعوا للفوق، فهمتوني. تنغطي هادشي هذا كامل، داك ال gazon تا ما تيتغطى، هادشي تيتغطى، تنخليهم يطلقوا جناحهم مزيان. مع دابا الحمام فاش تيبقى في الارض تيبقى يدابس، سبق عليا نسبق عليك، فهمتوني. ولكن فاش تردو هكا للسجينه وتعطيه الماكلة عاوتاني تيولي ياكل مزيان. هادو ديما خصهم يكونوا مغسولين الخوت هادو والشريريبات، شتي ها نتوما تبارك الله، اللهم بارك. تحياتي لكم باش يعوض عاوتاني فاش ندخلو للسجنه عاوتاني تيولي ياكل مزيان، تيولي يشرب مزيان. واحد الروس هذا اللهم راس العاد نتيوا هادي، واحد الفرخ تاع باقي صغير كاربونيرو ما شاء الله، روس صادو زرق. هذا ولد واحد الكابينو كان عندي الخوت اللي يعقل عليه، هذا واحد الكابينو دوبلي كابينو بالسيوف بويض ديال الولاعه ديالنا. الدراري تحياتي لكم كاملين وتبارك الله. كما غنطلقوا الحميمات ساعة كاينه شي شوية ديال الشتا، خاطبين بالشتا وقلت مرحبا نرخيهم ويبقاو معطلين. المهم واحد النصيحة للخوت بالنسبة للحميمات الخينيسي، الناس اللي تيديروا هاد الخينيسي وتيتعمقوا معاه، الخينيسي راه واحد الولاعه فريدة من نوعها وولاعه ممتازة لاقصى درجه. اول حاجة الخينيسي خصك تبازيلو على التهلو، ثاني حاجة تجيب سلالة مزيانه، ثالث حاجة الصبر. الصبر بالنسبة تصبر على الماكلة ديالو، خصك تجيب له ماكله مزيانه، تصبر على في الاول بانك راك كتجيب حمام بالثمن، تصبر بانك غضرب ثمنه واحد السنين، ماشي حمام عادي، فهمتيني، جيب لاقي هادي مع هادي وصافي راني تولعت وراني درت الحمام، لا، تتخدم بجوجه تكون نفس الدمومه، وتضرب بها هذيك الجوجه واحد المدة تتبقى وتتوجد ولادها، وتتولي تقريبا عاوتاني تفكر الام ديالو، نتوى الاب ديالها، تتولي توجد عاوتاني دوك الفراخ الاخرين، تولي عاوتاني ترجع الاخ ديالو، تضرب ولاد العم، تضرب ولاد العمه، تضرب ولاد، فهمتيني، كتعطيه الحفيده ديالو بنت ولدو، نتوى تعطيها عاوتاني ولد بنتها، تعطيها ولد بنت ولد ولدها، وتتبقى غادي وتعمق بنفس هذا ال système هذا. في التالي تبقى عندك سلالة واعرة والدم مسخون، ومع الماكلة والتهلو وتدواج الحمام والفيتامينات والمعالجه، وما تبقاش تدخل الحمام من ايتها جهة تجيب الحمام وتحطه، ما تدخلش تكون عندك واحد النظرة عاد دخل الحمام. اما اللي جينا غير ندخلو اخونا تلقاو عندنا فهمتي، يقول عندي هنايا 700 حمام، ولكن لا، خصك النظرة تشوف الحمام شنو غيعطي. حمام يكون عنده فهمتيني اصل، تكون عنده شهره، موالين دوك الحمام يكونوا ناس معقولين عندهم حمام مزيان، باش ماشي تضرب انت واحد المدة وفي الاخر تخرج zéro. تحية للناس ديال الشمال، الناس ديال الشمال عندهم الحمام واعر، وغير هي الحمام الواعر بالثمن وخصك توقف برجلك. اما ديك صيفط ديال الحمام تسمى هذيك فهمتيني انت وزهرك، الا كان بنادم في شكل وباصيفط لك الحميمات مزيانين راه غيصيفطهم لك، كان بنادم ما تماش راه ما غيصيفطلكش الحمام كاع كثر. وتحياتي لكم وتحية لجميع الدراري، وحنا راه باقيين خدامين، وراه تبارك الله خرجنا واحد الحليمات واعرين هذا العام. وباقي خدام، باقي خدام. يعني ما تنبغيش ندخل الحمام على اساس الامراض، على حسب بزاف د المشاكل. يعني تنحاول نخدم غير بداك الشيء اللي عندي، وخدمت تبارك الله وخرجت اللوينات واعرين تنشوفهم في اسبانيا، عند الموالع ديال اسبانيا تنشوفهم عندهم واحد la race وليت تنخدمها حتى انا. وساهل، غير هي خص يكون عندك الحمام مزيان كما قلت لكم، تكون السجنه عندك مريحه، حتى على جا بنادم يتولع معاك تلقى السجينه مريقله، فهمتوني اخوتي. انا راه باقي ان شاء الله غادي نولعكم مزيان، باقي عرفتي قسما بالله تا باقي غتولعوا top top، ماشي زعما غير هضره وكلام، باقي غتولعوا top. علاش؟ عارف راسي شنو بروفيسور في هذا الشيء هذا، خطير في هاد الولاعه هادي، وتنخدم وتنجتهد وتنكمل من عقلي وتنخدم الافكار. علاش؟ هذا الشيء هذا بالتجريب، فهمتوني الخوت، يعني بالتجريب المشاكل تتعيش معاها، قيمة الولاعه تتعيش معاها، خصك تبقى تحفظ اي حاجة. المهم هادشي اللي كاين الخوت، كنا بغينا هانتوما الخوت، انا باقي بسيبيس خطره شي باش تنقول لكم الحميمة ديال الله فطمتو دابا، الله يسخر فيه. عندي واحد خوه تنتمنى تخرج لي نتيوه باش العام الجاي ان شاء الله. دابا ما بقيتش تنبيع على الخوت من بوالا، إيه تيخرجوا الفراخ تنبيع. دا خرج ليا بحال خوه فيه الوين واعر، دا مدخل فيه الابيض، مدخل فيه الكحل، مدخل فيه الزرق، مدخل فيه تقريبا اللوانات كاملين داخلين فيه. المهم هذا هو الفيديو ديالنا الخوت، انا نوريكم واحد. هذاك الخوت يلاه فطمتو البارح، فطمتو البارح داك الفريخ، والجوجه كانت صحابنا على البيض وسقطت ناضت على واحد البيضة، لاباس واحد الجوجه اخرى عندي بيضة ما عرفتش انايا علاش كاع ناضت على داك البيض، والله ما عرفتش تبعوا ولدهم ولا ما نعرف. يلاه تولعوا لداخل. يلاه كما تتشوفوا هادي راه السجينه الجديدة، راه باقي تنتقاتل معاها الخوت، جهد لا جهد الله، فهمتوني، باقي تنتقاتل معاها، اصلا ما عنديش ما ندير فيها والله. يعني دابا الحمام يعني اللي تتوجد صافي، ها هما كاين، ها هو باقي وكير خاوي هنايا، ها هو هنا السيبوره كاين واحد جوج هنايا، فهمتوني، ها هو وكر عاوتاني هنا، فهمتوني الخوت. يعني الحمام كاين والقلة، ولكن تنجبد شي حاجة طوب. علاش؟ عارف راسي خدام، خصني نخدم مزيان ونجتهد ونتقاتل ونعطيهم وقتهم، لحقاش هما مسؤولية. القصة ديالي كما ديما فاش تنطلع لهنا الخوتي لهاد السجينه، تنجي انا من الخدمة، stress الخدمة والعيا، تنجي تنحط الكريسي ديالي لهيه، السجينه راه نقية ديما، تنحاول هادو يضربوا واحد المدة نغسلهم باش داك البزق ما تيفرعهمش. مازال غنهيب على هاد الشيء السجنه، مازال غنهيب عليها. هما داك الفريخ اللي شفتو الخوت، هادي بواه زرق بواه كحل هذاك، وهادي امها كحلة وباها ابيض. من هذا البوز اللي عندي الخوت، ها هو جدو، ها جدو راه خالق عندي، ها هو خوها الخوت، هذا خوه، هذا راه خوه تبارك الله، باقي شنبور في خطره. هادي ختو من بواه، هادي ختو من بواه. يعني دخلت فيهم الزرق والبيض والكحل، وضروري غتلقى فيهم شي جينات من عند مواليهم. نشوفو فينا هو اللي جدو واحد هنا، واحد جداتو زرقاء، هذاك هاد اللي جالس جداتو زرقاء اللي في الارض، جداتو زرقاء، جداتو هي امين هذيك الزرقاء، راه هي جداتو هي امين ديك الزرقاء، هي جدات هاد امو، هي هاد الرصاده هادي، ها هي امو، فهمتي؟ وباه هو هذا، هذا هو باه داك اللي جالس ليه تبارك الله. تنوريكم باش تولعوا معنا وصافي سبيل الله. واحد الرصادو اللهم بارك، فريخ باقي صغير، مازال ما عرفتش اخوتي واش نتبع ولا ذكر، وحق الله. حتى هو فيه الدم هذا، وباين هذا الزرق هو جد هذا الخوت. غنوريكم واحد الفريخ، هذا هذا الخوت ما عرفتش واش نتوا ولا ذكر. عنق تبارك الله عنده فاش تيجبد واحد العنق شوف تيطير الحمام واعر. اللهم بارك، اللهم بارك ونجينا واياكم من المهالك. يعني هادشي اللي تتشوفوه الخوت كاملين، هادي راه جداتهم وهذا جدهم. وهنا هذا راه نقصنا له من الحنكوره الخوت. هذا نقص له من الحنيكيره تبارك الله، اللهم بارك وزيد في ذلك. نقص له من الحنكوره كان تيطيح. هذا هو باين دوك الكربونيرو مع ديك الرصاده. قابلته مع هاد الجهة تكون ضاربه فيها الشمس. هاد الجهة تكون ضاربه فيها الشمس هنايا، قابلته معاه باش تنشف له. ولاص خلاص اللي بغى الحمام تيطيح له وبغى نوريه كيفاش، راه العملية ساهله. راه نقوصه له هذا دابا الشيا، ها هي فين تتبان هذيك دابا حتى الراس، راه عاد تحيد راسها. واحد الطريقة ساهله باش تنقص البوتشي. باقا هاد السجينه ما كتبش عليها التفينه الخوت، باقا ما كتبش عليها التفينه. فاش التفينه غتولي واعرة، ولكن غنجيب لها المجوره ديالها ما بقى والو، وغنجيب لها السدور يعني بها شي شوية. فهمتوني الخوت؟ نضرب لها هادو بالسدور، نضرب لها هادو بالسدور هنا. واحتمال راه باقا عندي هنايا بلايص ديال جوج سجاني ولا وحده، احتمال نزيد شي وحيده، احتمال مع الوقت ما نعرف نزيد شي وحيده. هانتوما تولعوا مع راسكم، كلشي ديالكم الخوت. حنا علاش نوريكم هادشي؟ علاش هادشي تنهضروا؟ باش فاش تقوى السلالة ويزيان الحمام ويكثر ويتخدم ويبقى بنادم يدي الحميمات تيطيروا مريقلين. الا بغى شي حاجة بنادم عاوتاني مرحبا والف مرحبا. يدي بنادم حميمات تيطيروا، حميمات مريقلين في المستوى، يعني دي بعينيك مغمضين. ودابا حاليا والله الا الخوت الا تدي الحمام بعينيك مغمضين. اللهم بارك وتهلاو الخوت، وان شاء الله نتشافوا في شي فيديو جديد. اولادكم ولا خوكم يوسف.